اذا تريد تاثث بيتك مليون تجي بهذا المكان تاثث بيتك كامل. مرحبا من سوق الجمعة. احنا اليوم الاربعاء، الاربعاء ينزلون المواد مالهم، الخميس يعرضونها والجمعة، الخميس يعرضونها العصر والجمعة يعرضونها الصبح. تعالوا وياي خلي نشوف اشنو موجود بالسوق واشنو راح ينعرض يوم الخميس ويوم الجمعة. غرفة 95% نظافته ب700,000 وبيها مجال، غرفة تركي، شوفوا لي اياها جديدة الله بدالكم. غرفة مال اطفال اثنينهم التختين ب300,000 وبيها مجال. طخم رياسي 8 امتار، شوفوا لي الجمال ماله، سعره اشقد؟ 700,000 وبيها مجال. شوفوا لي ما شاء الله الجمال ماله ولونه اشقد حلو. شوفوا لي ميوزة مال بلازمات، سعر الواحد 50,000 وبيهم مجال. 4 قنصور بابين، سعره اشقد؟ 125 وبيها مجال. هاي 3 مدات سعرهم 40,000. غسالة LG مال مواعين ضمان اسبوع ب150 وبيها مجال. في مجال. شوفوا لي الديديات اثنينهم جدد، سعر الوحدة 80,000. ميز مال طعام 4 كراسي سعره 100,000. غرفة كاملة سعرها 400,000 وبيها مجال. هاي الغرفة تركية نفس ما جاي تشوفون، الغرفة مستعملة بس جديدة يعني. الواحد 7 أمتار، سعر الواحد 330,000 وبيهم مجال نفس ما جاي تشوفون، اثنينهم 14 متر يعني سعرهم يصير 660,000، بيها مجال إن شاء الله. جريكان الواحد ب1000 دينار، تعرفون احنا على باب شتاء ونحتاج للغاز. طباخ تركي ب50,000.